السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Donc, اليوم عندنا mes apprentissages de français de la 6e année primaire, production de l'écrit, mettre en ordre un texte à caractère informatif en se rapportant au domaine ou bien au thème des sciences et de la technologie. Donc, dans la page 86. Donc, on passe à la page 86. Donc, يعني غادي نحاولوا نرتبوا يعني ان تكست ونرجعو كويرون وهذا لو تكست كيكون كيعطي دي زانفورماسيون والموضوع نتاع لي زانفورماسيون خصهم يكونوا عندهم علاقه باش بلي سيونس اي لي تكنولوجي. Donc on va commencer par le texte 1 ou bien on va répondre aux questions j'observe et je découvre avant de lire les textes. À ton avis, ces textes donnent des informations ou relate une histoire. Donc, à mon avis, في نظري في رأيي أنهم ils donnent des informations. Donnent des informations. ما كيحكيولناش واحد الهستوار واحد القصة. Quels sont ces types de textes? Donc, هاد les textes بجوج ce sont de type informatif. Donc, de type النوع نتاعهم informatif. Donc, la troisième question, de quoi parle chaque texte? Donc, normalement, هاد les questions ما خصنا نكونوا قرينا le texte. لأن فاش كنقولوا جو observe et je découvre يعني قبل ما نقراو le texte. ولكن حنا غنكملوا la réponse. Donc, le premier texte علاش كيتكلم؟ Donc, ولكن من خلال واحد لو روغار. Donc, هاد les textes كل texte il parle de la technologie. De la technologie. بجوجهم كيتحدثوا على la technologie. Technologie. Donc d'abord on va lire les textes. Le texte 1. Ils peuvent rechercher des informations supplémentaires sur un sujet qu'ils apprennent. Donc يمكن يقلبوا على des informations على واحد الموضوع اللي كيتعلموه. Jouer à des jeux éducatifs كيمكن يلعبوا ألعاب تربوية qui renforce la leçon اللي كيقوي وكيدعموا داك الدرس اللي درسوه بيان سور بالطريقه التقليديه الاخرى. Les élèves n'aiment pas aller à l'école. التلاميذ ما كيبغيوش يمشيو للمدرسه. Si ils ont l'impression de perdre leur temps. إلا كان عندهم الغرض انهم يضيعوا الوقت. La technologie aide les enfants à rester motivés. التكنولوجيا كتساعد المتعلمين أنهم يكونوا دائما محفزين pendant le processus de l'apprentissage خلال العملية التعليمية التعلمية خلال عملية التعلم. Lorsque la technologie est permise en classe. Donc فاش كتكون التكنولوجيا متاحة في القسم les enseignants ont la possibilité de laisser les enfants travailler. إذن الأساتذة كيخليو يعني التلاميذ عندهم الاحتمال لا بوسيبيليتي انهم يخليو التلاميذ ولا الاطفال دو ترافايي ا ان ريتم كي لور كونفيان. واحد الريتم اللي كيناسبهم لو ميو سون ديرونجي لي زوتر بدون انهم يديرونجيو لي زوتر انهم يقلقوا لي زوتر. هادشي هادي واحد لا بوسيبيليتي كتعطيها لا تكنولوجي سورتو لورديناتور كيحترم لا فيتاس ديال التعلم. يعني انه واحد التلميذ سريع التعلم كيمشي معاه واحد المتعلم ضعيف في التعلم وعنده يعني ما عندوش سرعه في التعلم عاوتاني كيمشي في الريتم نتاعو. دونك هادشي اللي بغاو يقولوا في هذا لو تكست هذا. نشوفوا التكست الثاني.
Lorsqu'il y a de la technologie dans la salle de classe, فاش كتكون التكنولوجيا في القسم, les parents et les enseignants ont plus de possibilités. الآباء والأساتذة عندهم المزيد من الحظوظ de communiquer entre eux باش يتواصلوا بعضياتهم. Ceci encourage une meilleure communication. هذا الشيء كيشجع على واحد التواصل جيد entre l'école et la famille, بين المدرسة والأسرة. L'utilisation d'un blog en classe peut aider les parents. إذا إلى الاستعمال ديال واحد البلوغ في القسم كيمكن يساعد الآباء à voir ce que leurs enfants apprennent chaque jour. كيساعد الآباء أنهم يعرفوا شنو تعلموا ولادهم كل نهار. Des applications permettent aux enseignants de rendre compte. إذن هناك تطبيقات كتساعد الأساتذة والمدرسين de rendre compte du comportement d'un enfant باش يرونديو واحد التقرير على واحد التلميذ pour informer les parents باش يعلموا الآباء en temps réel في الوقت, يعني في الوقت الحقيقي, يعني ما غاديش يتعطل. هاد لي زابليكاسيون كيخليو لانفورماسيون دغيا توصل للآباء de ce qui se passe pendant la journée. داكشي من خلال داكشي اللي كيدوز في لا جورني كيوصل للآباء وكيعرفوا حقيقة التعلم ديال الأبناء نتاعهم. دونك هادو هما جوج ديال التكست. دونك لا كيسيون هنايا لي لي تكست كو روماركتو. إذا من خلال القراءة ديالنا شنو كنلاحظوا بأن لو تكست ان ني با اون اوردر. لو تكست ما مرتبينش لي فراز نتاعو, فيه دي زانفورماسيون ولكن سون انديبوندونت. هنايا لي زانفورماسيون لي فراز سون انديبوندونت, كاين واحد لا كويرونس. دونك لو تكست ان مي با اون اوردر. مرتبش. Quel texte donne des informations précises. شكون اللي كيعطينا يعني معلومات مدققة. C'est le premier texte. C'est le deuxième, pardon. C'est le deuxième texte. علاش؟ لأن c'est le deuxième texte. texte الثاني. ولا c'est le texte 2. Que faut-il faire pour l'autre texte? شنو خصنا نديرو لو texte الأول؟ Donc on doit le mettre en ordre. Donc on doit mettre le texte 1 en ordre. خصنا نرجعو للترتيب. إلا رجعنا ليه الترتيب غادي تكون لا كويرونس وغادي ناخدو المعاني بشكل أفضل. دونك هذا هنا بغاو يعطيونا. علاش عطاونا جوج لي تكست هنا؟ باش يبينوا لنا لامبورطونس ديال لا كويرونس ديال فاش كيكونوا لي فراز بيان اوردوني. هذا هو علاش عطاونا هاد جوج ديال لي تكست. دونك غادي نمشيو جو مونطرين. مي اون اوردر لي فراز دو سو تكست انفورماتيف اون لي نيميروطون دو 1 à 5. دونك غادي نقراو لي فراز ونحاولوا نرتبوهم من 1 حتى ل5 بشكل على حساب باش نخلقوا لا كويرونس. دونك غادي نقراو هاد الجمل ونفهموهم ومن بعد غادي نرتبوهم. دونك il peut transporter des personnes ou des marchandises. يعني كيمكن يهز الأشخاص كما يمكن يهز السلع. C'est une machine volante ou aéronef avec des ailes et d'un moteur. إذن هو واحد الآلة آلة طيران أو طائرة avec des ailes بأجنحة أو بمحرك. L'avion permet de se rendre partout dans le monde. إذن الطيارة كيمكن يعني تحطك أو لا توصلك في أي بلاصة في العالم. L'avion a été inventé à la fin du donc هنايا دونك 19e siècle.
في نهاية القرن التاسع عشر 1890 par le français Clément Ader. Donc هذا هو اللي مخترع الطائرة. Elle était déjà utilisée lors de la première guerre mondiale. إذا سبق لها استعمالات في الحرب العالمية الأولى. إذا هنايا باش غادي نبداو. Donc bien sûr غادي نبداو بلافيون a été inventé. يعني غادي نبداو بهاد الجملة عندنا خصنا نهضروا على لافيون. دونك لافيون خصنا نتكلموا على لافيون وقتاش تصنع. هذه لابد خصها تكون هي لا بروميير فراز. دونك شكون هي لا فراز اللي غادي تتبعها؟ اذا سيت اون ماشين. من بعد ما هضرنا على لانفونسيون ديالها يعني الاختراع نتاعها غادي نهضروا على شنو هي الطائرة. دونك هذه هي لا دوزيام فراز. ثم elle était déjà utilisée lors de la première guerre. دونك هذه هي لا تروازيام فراز. ومن بعد هذه لا كاتريام فراز. ومن بعد هذه هي لا سانكيام فراز. دونك هذا هو لو كلاسمون دو 1 à 5 ديال هاد لي فراز باش نحصلوا على ان تكست كويرون. ودابا الا قرينا نشوفوا l'avion a été inventé à la fin du 19e siècle 1890 par le français Clément Ader. C'est une machine volante ou aéronef avec des ailes et d'un moteur. La troisième phrase, elle était déjà utilisée lors de la Première Guerre mondiale. L'avion permet de se rendre partout dans le monde. Il peut transporter des personnes ou des marchandises. Donc هنايا كتبان شويه ديال لا كويرونس احسن من قبل. Donc غنمشيو ل جو برودوي. Mets ce texte dans le bon ordre sur une feuille ou sur ton cahier. إذا لا ميم شوز خصنا نقراو لي فراز ونفهموهم ومن خلال الفهم ديالنا كنقدروا نديرو لو كلاسمون. دونك il relie طونجي. هنايا ما نقدروش هذه ما يمكنش تكون لا بروميير. علاش؟ لان هنا ضمير كنهضروا على شي حاجه قبل. دونك il relie طونجي à Casablanca et dessert العرايش قنيطرة إغابة لا كابيتال دي رويوم. يعني كيمر من هاد المدن هادو. لا ليني à grande vitesse inaugurée ce 15 novembre 2018 est la première du continent africain. إذن هاد لا ليني هاد الخط الفائق السرعة تأسس في 15 نوفمبر 2018 et la première يعني أول مرة في القارة الإفريقية. يعني حتى واحد ما سبق المغرب في الإنجاز نتاع هاد الخط الفائق السرعة. Une ligne de train très moderne. إذن خط ديال القطار جد متطور. Le nom de la ligne choisi par le roi Mohammed VI. يعني الاسم نتاع هاد الخط اختاروا الملك محمد السادس. لا ليني أتلانتيك يعني الخط الأطلسي. البراق fait référence à la monture elle est chevauchée par le prophète Mohammed que le salut soit sur lui. إذن هذا التسمية اللي اختارها الملك محمد السادس هي ديال البراق. هي يعني كترجع لذاك الامتطاء ديال الرسول صلى الله عليه وسلم في الإسراء والمعراج، حيث فاش ركب على البراق يعني وبالتالي من تما اتخذت ديك التسمية. Donc la ligne permettra de voyager de Tanger à Casablanca en 2h10. إذن هنايا هاد لا ليني كتسمح لينا باش نسافروا من طنجة حتى لكازابلانكا في ظرف
جوج سوايع و10 ديال الدقائق كونتر 4h45 اوبارافون. يعني بالمقابل كنا كنسافروا في القطار العادي 4 السوايع و45 دقيقة، قريب 5 ديال السوايع، يعني ربحنا نص ديال الوقت وشوية. دونك دابا هنايا اون فا كلاسي هادشي. شكون هي لا بروميير؟ بيان سور لا بروميير فراز غادي تكون هي اون ليني، هي العنوان. علاش؟ لانها اونغرا. هذه هي لا بروميير حيت هذه اونغرا. دونك اون ليني دو تران تري موديرن. اذا دابا باش غادي نبداو؟ ما يمكنش نبداو بهذه. دونك نقدروا نبداو مثلا بلا ليني ا غروند فيتيس. هذه هي رقم 2، لان هنا ال كتعود على هاد لا ليني. دونك لا ليني ا غروند فيتيس هذه هي الجمله اللي غتجي من بعد العنوان. ثم مادام هضرنا على هاد لا ليني غادي نقولوا لو نون دو لا ليني شوازي. اذا هذه هي تروازيامون. ثم هذه غادي تكون هاد ال غولي طونجي ا كازابلانكا مرورا بالعرائش اتسيتيرا. هذه لا كاتريام فراز ولا ديرنيير فراز هي هذه. علاش؟ لان هاد لا فراز كتعطينا يعني لوبجيكتيف وشنو ربحنا من هاد لا ليني هادي. فوالا دونك هذا هو لو تكست. الا بغيتو تعاودو تكتبوه في لو كايي، دونك هذا هو لو كلاسمون دو سو تكست. دونك فوالا سي لا فان de la production de l'écrit. Mes apprentissages de français 6e année primaire.